صباح الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. اليوم زي ما انتم شايفين احنا في الطبيعة، ما في احلى من الطبيعة. هلا بدي حابة احكي لكم عن تجربتي الخاصة. قصة قصيرة كتير. يعني احنا الستات بشكل عام لما بنحمل ولما بنولد، فترة الحمل بيزيد وزننا شوي. فأنا عن نفسي بيزيد وزني كتير فترة الحمل، يعني ما بقارب 30 كيلو، شيء مش بسيط. فبعد فترة الولادة already يعني بدي أنزل من وزني. فكتير ناس نصحتني بشغلة واحدة، إن أشرب على الريق ليمون مع مية، ليمون مع مية. الليمون مع المية دي فعلا أنا جربتها ونزلت عليها ما يقارب 20 كيلو. الإشي مش بسيط والإشي مبين عليا بصراحة. فأكيد كل الناس بتعرفها، بس مش كل الناس بتشجع لها، بتقول لك لا يمكن مش لحالها تجيب نتيجة ومش عارفة شو. فلا، أنا بحكي لكم عن جد إلها نتيجة وفعالة جدا. ف كبداية، وإذا حابين فعاليتها تكون أكتر، تكون مية دافية مع نص ليمونة أو ليمونة على الكوباية، حسب قديش معدتكم بتتحمل، انتوا أدرى. تمام، فيكم تقدروا تعملوا هذا الإشي لو انتوا عندكم إرادة حتقدروا توصلوا. طبعا أنا حاليا مستمرة لأنه أنا ماليش كتير يعني والدة، فمستمرة إن شاء الله في هذه المرحلة، وأوصل أرجع تاني لوزن الطبيعي، لأنه لساتني باعتباري عن وزن الطبيعي زايدة. فإن شاء الله أنا وإنتوا نقدر نوصل للي بدنا إياه بإرادتنا بكل شيء. يسعد صباحكم، ونشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد بكرة على الظهر، فيديو كتير حلو، فيديو لمة شوي وقعدة شوي وحاجات حلوة، أنا وعيسى والعيلة. Bye bye.